السلام عليكم ورحمة الله. إذا من بعد ما حطينا الفيديو اللي خص الديفلوبمون دو كومبيتونس دو في دي سي في، واللي بطبيعة الحال لقى تفاعل كبير من طرف المشاهدين ديال القناة، وكان في التعليقات يعني بزاف ديال المشاهدين اللي بطبيعة الحال طلبوا مني باش نزيدو نديفلوبيو هاد المكون الجديد اللي جا في المنهاج المنقح ديال التعليم الابتدائي. الوغ كما قلنا تنمية المهارات الحياتية و ديفلوبمون دو كومبيتونس دو في غادي تقدم من طرف أساتذة يعني اللغة العربية السنة الأولى السنة الثانية ابتدائي، والسنة الثالثة الرابعة الخامسة والسادسة ابتدائي غادي تقدم باللغة الفرنسية أو من طرف أساتذة اللغة الفرنسية. بطبيعة الحال اليوم غادي نشوفوا واحد ليكزومبل ديال القسم الخامس، هذه لونيتي 1 لونيتي ديداكتيك نيميرو 1. بطبيعة الحال بالنسبة للمستوى الخامس ف كنبداو لو بروميير دومين تيماتيك كما كنشوفوا بطبيعة الحال هو ليدوكاسيون فينونسيير فيسكال اي انتربرونيال، يعني التربية إذا بغينا نقولوا المالية. بطبيعة الحال التلميذ يعني كيبدا ياخذ ديك لي بروميير نوسيون إذا بغينا نقولوا سون بطبيعة الحال اونطري دون دي ديتاي، لان كاين بعض المعلومات حتى لي زادولت ما كيعرفوهاش، فبالتالي نو فو با سابروفوندير بزاف باش ما ندوخوش التلامذ. يعني مسائل هي عندها علاقه يعني بالجانب المالي والضرائبي وكذلك بطبيعه الحال المقاولاتي. الوغ بطبيعه الحال لو بروميير اكس دو ديفلوبمون هو لارجون اي جيستيون دو ريسورس فينونسيير، و سور سا كون فا بطبيعه الحال يعني ستركتوري هاد لا فيديو ولا هاد لا سيونس هادي. اذا بطبيعه الحال بالنسبه للمستوى الخامس ابتدائي عندنا واحد المقدمه اللي من خلالها كنتكلموا على يعني لي زوبجيكتيف بطبيعه الحال فيزي من خلال هاد يعني لي زاكتيفيتي، بان فوالا ديفلوبي ولا موبيليزي لي سافوار فير لي سافوار لو سافوار اتر، بطبيعه الحال savoir confronter une situation complexe ou là un problème etc. المهم غادي نحاولوا ما امكن ندوزو مباشره ليسونسيال اللي هو بطبيعه الحال باش الواحد كيكون عنده واحد الفكره واضحه على هذا المكون. اذا هو 5 حصص، كل حصه 30 دقيقه، 5 حصص بطبيعه الحال حصه اسبوعيه. يعني نقدروا نقولوا ان لونيتي نيميرو 1 اللي غادي تمحور على هاد ليدوكاسيون فينونسيير فيسكال انتربرونيال غادي تكون بطبيعه الحال غتمحور على 5 حصص، كل حصه 30 دقيقه. الحصه الاولى كما كنشوفوا بروميير سيونس بطبيعه الحال غادي تكون يعني فيها واحد لا كومبيتيسيون اذا صح التعبير، داكوغ. كيكون عندنا دي زاتوليي وغادي نشوفوا لا ستركتور ديال كل حصه. إذا بالنسبة للبروميير سيونس فوالا سي ce qu'on appelle une compétition، يعني je réponds je gagne. بطبيعة الحال si je réponds correctement je vais gagner quelque chose. و voilà c'est une activité بطبيعة الحال basée sur l'observation et la découverte، و كنديفلوبيو من خلالها بطبيعة الحال comment يعني il faut être capable voilà de savoir utiliser la monnaie، يعني les billets les pièces بطبيعة الحال الأوراق النقدية إلى آخره. الدوزيام سيونس تخوازيام سيونس أوسي هادي كيكون فيها اون ابليكاسيون افيك كيلكو زونترينمون، كيكونوا دي زاكتيفيتي بطبيعة الحال كما غادي نشوفوا متنوعين. والكاتريام سيونس كتكون فيها لابروبرياسيون الترونسفير، كنحاولوا ما أمكن نطبقوا بعض الأمور اللي تعلمناها في الحصص السابقة. والحصة الخامسة والأخيرة غادي تكون بطبيعة الحال ايفالياسيون، داكوغ ايفالياسيون. ومن بعد غادي نشوفوا بطبيعه الحال غادي تكون يعني كيفاش كيتم بطبيعه الحال يعني التنقيط الى اخره. اذا بالنسبه كما قلنا لاتولي نيميرو 1 او الحصه الاولى غادي تكون هاد 30 دقيقه موزعه كالاتي كما كنشوفوا بطبيعه الحال في هاد لاكاز اللي هي يعني السونترال ديرولمون دو لاتولي. عندنا 5 مينوت بطبيعة الحال on va essayer de décoder واحد لا فراز. Comment ça on va présenter au tableau بطبيعة الحال إذا كانت الإمكانيات
جو سي با اذا كان داتا شو ولا كان شي طابلو انتراكتيف اكسيتيرا. بطبيعه الحال سا سري بريفيرونسيال دو ترافايي سور او لا باز دو سو ماتيريال لا. سينو بطبيعه الحال كل يعني استاذ كيشتغل وفق الماتيريال اللي بطبيعه الحال يعني لو ماتيريال ديداكتيك ديسبوزي. اذا عندنا اون فا بريزونتي او طابلو كيلكو نومبر بطبيعه الحال كنشوفوا 12 1 18 7 اكسيتيرا. هاد لا سيري هادي كيفاش هذا بحال واحد لا فراز كودي. إذا demandez aux élèves de remplacer chaque nombre par la lettre alphabétique équivalente. بطبيعة الحال on va leur expliquer بأن numéro 1 c'est l'équivalent de la lettre A لأن la lettre A هي la première في l'alphabet. B c'est numéro 2, C numéro 3, D numéro 4 etc. بطبيعة الحال عندنا 26 lettres. 26 lettres في l'alphabet. إذا la lettre 26 غادي تكون هي Z. إذا هذيك نيميرو 12 ملي غادي نكوديوها غادي نشوفوا بأنها كتعطي مثلا لا لتر ال. نيميرو 1 لا لتر أ. إذا غادي التلاميذ بطبيعة الحال أبخي 5 مينوت خاصنا نشوفوا شكون اللي توصل الجملة اللي هي بطبيعة الحال لا فراز كودي كون شيرش اللي هي لارجون نو في با لو بونور. داكور لارجون نو في با لو بونور. وبطبيعة الحال تقدر تكون اون بتيت ديسكسيون سور سا يعني باغ لا سويت. بالنسبة لاتولي برينسيبال اللي هو 20 مينوت. بطبيعة الحال دائما لاتولي برينسيبال في كل حصة كياخذ 20 دقيقة. كما قلنا 5 مينوت كتكون واحد لونطري هكا بحال دابا مثلا هاد لا فراز كودي. غادي نشوفوا في لي زوتر اتوليي كي فيان بان كاين بطبيعة الحال دوطخ شوز ا بروبوزي. وكتكون ديك لي 5 ديرنيير مينوت يعني كنديروا فيها بطبيعة الحال الكالكول فينال ديال لي ريزولت. إذا نرجعوا لاتوليي اللي هو 20 مينوت. قلنا فورمي اي نومي دي جروب دو 4 à 5 élèves لان بطبيعه الحال ملي كنتكلموا على يعني لا فورماسيون دو جروب كتبقى يعني بارمي بطبيعه الحال لي زابروش بيداغوجيك اللي هما مهمين. بطبيعه الحال ايسي اون فيزا امني لي زيليف à coopérer. Par la suite présenter la compétition et ses règles. La compétition c'est je gagne, c'est plutôt je réponds, je gagne. Poser des questions avec suggestion de réponses. Les réponses seront rémunérées. بطبيعة الحال كل جواب كيكون عليه واحد الريكومبونس. إذا كان ديك الساعة الأسئلة بطبيعة الحال اللي غيتمحور عليها هاد لاتولي هو البروميير كيستيون مثلا quelle est la devise de la France. وكنعطيو 3 choix. Est-ce que c'est le dirham, le dollar ou bien l'euro. D'accord. بطبيعة الحال اللي غادي يقول اورو اللي هي لا بون ريبونس غادي يكون عنده لو غان ديال 100 درهم. Numéro 2, papa veut acheter une nouvelle voiture. À ton avis, quel est son prix convenable? 1000 dirhams, 10 000 dirhams ou bien 100 000 dirhams. بطبيعة الحال هاد الأثمنة إذا بغينا نقدروا يعني نلخصوها يعني أو نحولوها يعني للسنتيم باش التلاميذ يكون عندهم واحد لأن 100,000 درهم أو 100,000 درهم بالنسبه للتلاميذ بطبيعه الحال ديال المستوى الخامس الاغلبيه يمكن ما غاديش تكون عندهم واحد القيمه على هذه الفالور هذه. اذا اللي غادي يعطي اون بون ريبونس غيكون عنده لو غان دو 100 درهم. Numéro 3, après 3 ans d'usage, il décide de la vendre. Quel est à ton avis son nouveau prix? Est-ce que c'est 70 000 dirhams, 100 000 dirhams, 130 000 dirhams, d'accord. هنا le gain de 300 dirhams. Numéro 4, Zineb a apprécié l'histoire que tu as reçue pour ton anniversaire. Contre quoi tu peux faire l'échange avec elle? D'accord. Est-ce que c'est contre une autre histoire? D'accord, on va faire l'échange d'une histoire avec une autre. Ou là, contre 2 nouvelles histoires. Ou bien numéro 3, je ne peux pas, c'est un cadeau. D'accord. Et bien pour moi, je ne peux pas vendre, je ne peux pas échanger mon histoire parce que c'était un cadeau. Et bien sûr, un cadeau précieux. On a le gain de 400 dirhams. Après l'atelier principal, à la fin de la compétition, les dernières 5 minutes, comme je viens de l'annoncer, chaque équipe fait ses calculs pour avoir le montant gagné, désigner et féliciter l'équipe qui gagne, et mettre les gains dans des caisses pour les utiliser pendant les séances suivantes. Les caisses, des caisses cartonnées. وهذا parmi les supports didactiques les reçus comme بطبيعة الحال d'accord. إذا les billets d'argent, بطبيعة الحال caisses cartonnées, des ardoises, etc. Pour lancer
ou la mentionner les réponses sur des ardoises. Ou les billets, ce sont des faux billets اللي يقدر يصاوبهم الاستاذ كما يقدروا يصاوبوهم تلامذنا تبارك الله المستوى الخامس راه يقدروا حتى هما ينخرطوا في انجاح هذه العمليه هذه. اذا بالنسبه لو بروميي اتوليي هو هذا بطبيعه الحال. دون اون اوتر فيديو غادي نحاولوا نشوفوا لي زوتر اتوليي ا فونير. Et voilà, bon courage à tout le monde et bien sûr dans l'attente de vos interactions, je me mets à votre disposition bien sûr. À la prochaine.